السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي البنات. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم غادي ندير معكم واحد الحريشات باذن الله بالخليع اللي كنت فايت ليا حضرت معكم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد الحريشات هادو وننتقلوا المقادير. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, je vais faire avec vous des galettes à la semoule avec de la viande séchée que j'ai déjà fait, ce qu'on appelle le khli. Donc on passe tout de suite aux ingrédients. باش غنديروا هاد الحريشات البنات دونك بيان سور غنحتاجوا للسميد. دونك عندي هنايا واحد 400 غرام ديال السميده ديال الحرشه. عندي هنايا شويه ديال الخليع اللي كنت فايت ليا صاوبت معكم. Donc j'ai besoin de 400 grammes de semoule moyenne. J'ai besoin de la viande séchée que j'avais déjà fait avec vous, le khli. Ça c'est le gras du khli. هذا اللي دام ديال الخليع باش غنبسس الحرشه ديالي. عندي هنايا واحد البصله خضاريه مقطعه. Un oignon en botte coupé comme ça, du persil coriandre mélangé, قزبر معدنوس البنات. وغادي نحتاج واحد نص معلقه ديال الملحه ونص معلقه صغيره ديال السكر، وغادي نحتاج نص معلقه ديال صغيره ديال الخميره فوريه، وغنحتاج البوافر البزار الفلفل الاسود. عندي هنايا نص دونك جي اون demi cuillère à café sel, demi cuillère à café sucre, demi cuillère à café levure boulangère et du poivre. Donc غنديروا هذاك اللي دام البنات باش نبسوا الخليع ديالنا. Donc je vais travailler ma semoule avec le gras de la viande que j'ai. نحاولوا نبسوا. وغادي نحتاج الماء باش نجمع الحريشات ديالي. Après j'aurai besoin de l'eau tiède. Donc j'essaie de travailler la semoule avec le gras de la viande, ma viande séchée. غادي ندير خميرة. Donc je rajoute la levure, le sel, le sucre. Je vais mettre le poivre. Oups. غندير الفلفل الاسود. نخدم هذا الشيء. وغادي نزيد دابا الخليع. Donc je rajoute ma viande, cela, l'oignon, وغادي ندير قزبر ومعدنوس, coriandre et persil. Et après je vais mettre de l'eau pour avoir une sorte de pâte homogène. غادي نجمع هاد العجينه بالماء. بعد ما خلطنا كل المكونات البنات غادي نجمعوا العجينه ديالنا بالماء. Donc je vais essayer de faire une pâte avec de l'eau tiède, ما دافي البنات. نجمعوها مزيان باش تعطينا العجينه ديالتنا كتجي هكذا البنات، ما خصهاش تجي قاصحه، كتجي هكذايا بهذا القوام هذا. غنعطيكم المقادير ديال الماء 400 غرام ديال السميده، وكاين السميده على حساب السميده، نتوما تشوفوا على حساب السميده اللي عندكم. غادي نخليوها ترتاح دابا وغادي من بعد نكملوا ندوزو باش نطيبوا الحريشات ديالنا. دونك جو في ليسي reposer ma pâte et on revient pour finir la recette.
نخليوها ترتاح واحد 10 دقائق. البنات غندوزو لطياب الحريشات ديالنا، خليناهم مرتاحوا 10 ديال الدقائق. دونك جي ليسي reposer ma pâte 10 minutes. Donc moi j'ai choisi de mettre mes galettes dans ce couvercle. C'est un couvercle de Nutella pour avoir la même dimension. Donc je badigeonne avec de l'huile. كندهنوهم بالزيت البنات وكنديروا فيهم شويه ديال السميد. Je mets un peu de semoule. ومن بعد كنديروا الحريشات ديالنا. نحاولوا نقادوهم. Donc je procède comme ça. كيجيو هائلين بالخليع البنات هاد الحريشات، نتمنى ان شاء الله تجربوهم. نحاولوا نقادوهم باش كيجيونا مقادين. غادي نستمر هكذايا. كنحاولوا نقلبوا الحريشات ديالنا البنات. غادي نستمر حتى نكمل الحريشات ديالنا ان شاء الله، ونعاودو نرجعو باش نكملو، باش تشوفوا الحريشات ديالنا بالخليع كيفاش كيجيو. دونك جو في فينير دوغي مي غاليت دي دو كوتي اي اون روفين ابري. البنات الحريشات ديالنا بالخليع كيجيو هكذايا البنات، كيجيو واحد المذاق ما نقول لكمش. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. وإلا عجبتكم الوصفه البنات ما تنساوش تلايكيو لا فيديو وتشاركوا في القناه ديالي باش تشوفوا الجديد ان شاء الله. مي غاليت على سمود et à la viande séchée, donc ils sont prêts. J'espère que vous allez les aimer, et si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de liker. هانتوما البنات كيجيو هشاشين. هانتوما المذاق د الخليع والبصله الخضاريه كتجي هائله فيهم البنات. نتمنى ان شاء الله تجربوهم، وفي انتظار وصفه قديمه ان شاء الله على قناتي. كنقول لكم الى اللقاء et je vous dis à bientôt sur ma chaîne.